السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله بحول الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نشارك معكم واحد النسخة ديال سكين السلخ اللي كنت déjà شاركت معكم الرسم ديالو، يعني ال design ديالو، وحاليا كملنا الخدمة ديالو داكشي وبغيت نشارك معكم. الان غنوريكم مع السكين الجديد اللي هو هذا. القبضة ديالو ها هي. هذا الدراري ديال السليخ كذلك تقدر تقطع به. المهم بياسه زوينة الشتا ديالو. كذلك ممكن تكون مثلا كتسلخ وتبغي انك تهبط البطانة، عنده هاد ال partie هادي كيف كتشوفوا، حتى هادي فيها هاد ال partie هادي كتعاون. فيه les rivets كيف كتشوفوا هما les rivets مثقوبين، في وحده هنا وحده هنا. تبارك الله بياسه طلعت مليحة. ها هي. هذا الدراري اصلا حاليا مبيوعه. بالنسبة للثمن ديالها باش تبعت، باش الانسان يعرف يعني الاثمنه ديال هادشي هذا، هادي تبعت 300 درهم. ها هي الدراري. ال carbon steel ديال الهند حاليا، كتوفر فقط شي نسخ هما اللي بقاو عندي، واللي خصاتو شي حاجة مرحبا به.